كيفكم؟ اليوم فيديو جديد. اليوم راح أجاوب على أسئلة المتابعين. بس والله قبل ما نبدأ الفيديو لا تنسوا ال like وال share وال subscribe و let's go. ف let's go. أول سؤال، شو لونك المفضل؟ لوني المفضل واضح أمامكم مباشرة، هو الأسود، يعني فهو أروع لون عندي، أحبه مرة مرة. فبس كده. السؤال الثاني، كم هو عمرك وأي من ولاية؟ عمري 12 ومن الجزائر. كذا. السؤال اللي بعده، ممكن تبين وجهك؟ اثنين سألوني إياه فما قدر. إذا قدرت لما أوصل مليون مشترك، أنا ما راح أوصلها، ف هيك. وللسؤال يلي بعده، السؤال اللي بعده، كم ساعة نوم باليوم؟ يعني بالليل، يعني من 1 الصبح لحوالي يعني 8 الصبح هكذا، هكا هيك. بس يعني بالصيف ما أنام كثير، ما أنام بسهر مرة، ف هيك. فعلى هيك. السؤال ده كان أكثر متابع أو متابعة تحبه، فأنا ما عندي متابع مفضل، فيعني كلكم أبي أشكركم على الدعم، فكذا يعني. والسؤال ده، في شخص حبه، يعني حب ربي انتو يعني هيك. ف غير هيك لا، ما يعني أصدقائي هيك، فهيك يعني. ده سؤال قال، 22 ضرب 11. شوفوا بكل بساطة أقول لكم أني صح أعرف يعني رياضيات مرة، بس مو دي يعني أحسب بالحاسبة يعني. إيه والله ربي أحسب بالحاسبة يعني كذا، 22 ضرب 11 فهيك بس يعني. السؤال اللي بعده، وده سؤال قال لي إذا تذكي من كم عمري من أني المراهقة. فأول شي ما أنا ما أتفرج أنمي يعني، فيعني شوي لقطات هيك. وعمري أتوقع 15، ما أتوقع أكثر. وده الشخص أعطاني يعني سؤالين. تحب متابعينك؟ طبعا طبعا. سؤال تبع 2، إذا في يوم فكرت تعتزل؟ إيه فكرت، ما أكذب، يعني صدق فكرت إني كنت يعني ب25 مشترك يعني، وكان يعني ما كان ما في يعني فيديو يعني فيه مشاهدة يعني. السؤال ده قال لي شو صديقتك المفضلة؟ طبعا ما دي هي يعني صديقتي بروبلوكس يعني ما أعرفها ولا تعرفني يعني، هي من بعيد وأنا من بعيد. ف نلعب روبلوكس يعني سوالف هيك. دول اثنين سؤالين يعني. سألوني أكلتي المفضلة اندومي. الاندومي يعني شي رهيب، ما في أحسن منه. Yep. السؤال يلي بعده، السؤال يلي بعده. مني إلكم. إذا قلت لكم تشتركوا راح تشتركوا أو لا؟ بس ولا بالكم نوصل على نهاية الفيديو، جاوبت على أسئلتكم وبس، bye.